السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل آثاث الثقة. رانا متواجدين دائما وأبدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية بازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا ما تنساوش la promotion اللي راهي دارتها لكم محل آثاث الثقة، يعني هاد la promotion راح تدوم مدة شهر كامل. كل خطرة واش نديروا لكم، يعني رانا ندير لكم العرض اسبوع باسبوع. بدينا لكم ب les salons خاوتنا، يعني هذا الاسبوع راح يجوز كامل من les salons. بدينا لكم من اليوم السبت حتى اليوم الخميس كامل ب les salons خاوتنا، وما ديك الاسبوع القادم ندير لكم les chambres à coucher، والاسبوع اللي موراه نغيروا لكم في les produits. هكذا خاوتنا ابقوا معنا، كما قلنا لكم هذا la promotion راح تدوم لكم مده شهر كامل. نعاود نولوا للمحتوى تاعنا خاوتنا، كما راكم تشوفوا عاودت ولات la chambre كابيلا. la chambre كابيلا راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث الثقة، خدمة تاعها بزاف شابه خاوتنا. نخليكم مع هذه الصور الجميلة خاوتنا تاع الغرفة، ونعاود نولوا فيما بعد. خوتي العزاز، غرفة نوم كابيلا مصنوعة كامل en bois hêtre، فيها quatre portes coulissantes كما راه موضح امامكم في الصورة. الطول تاعها 2 مترات و53 سنتيمتر، والارتفاع 2 مترات و21 سنتيمتر. خدمة ما شاء الله، شوفوا ال motif تاعها شحال شباب. même les poignées خوتنا راهم en bois hêtre كما راه موضح امامكم في الصورة، وشوفوا ال montant تاعها شحال عريض، خدمة ما شاء الله. التقسيم الداخلي خوتنا عندكم quatre étagères على الجهة اليسرى، وعندكم هاد ال motif اللي جاي في الباب milieu خوتنا اللي تفتح به les portes milieu. الجهة الوسطى عندكم deux étagères، واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. عندكم deux espaces pour la tringle، واحدة على اليمين وواحدة على اليسار، ومن تحت عندكم un tiroir ب rail télescopique. الجهة اليمنى خوتنا كيما الجهة اليسرى quatre étagères. خوتنا الغرفة كما كنا نقول لكم مقبلات بزاف شابة، خدمتها الله يبارك، خدمة ما شاء الله خوتنا، حاجة قوة قوة قوة. يعني الخدمة تاعها هايلة كما قلنا لكم، مصنوعة كامل en bois hêtre، design تاعها بزاف شباب خوتنا. toujours كالعادة quatre portes coulissantes اللي زادوا طبعوا الغرفة تاعنا، خدمة ما شاء الله. بعد ما شرحنا لكم la garde-robe تاع الغرفة تاعنا، نروحوا للجزء الذي لا يتجزأ من الغرفة واللي هو le lit تاع الغرفة تاعنا. خوتنا le lit تاع الغرفة تاعنا راهو standard 1 mètre 90 على 1 mètre 60، يعني المتر تاعو ولا يعني القيس تاعو ولا القياس تاعو راهو متر و90 على متر و60 standard. خدمة ما شاء الله، راهو كامل capitonné خوتنا بال anti-tache، اي tache غير ب lingette وتتنحى، soit في le grand dossier ولا حتى le petit dossier خوتنا كيما راكم تشوف. même les pans de lit خوتنا راهم كامل en capitonné خوتنا، راهم كامل بال capitonnage، خدمة ما شاء الله. هذا فيما يخص le lit تاع الغرفة تاعنا. الان ننتقلوا la table de nuit تاع الغرفة تاعنا، كيما راكم تشوفوا فيها قاعدة زجاجيه بال noir، وعندكم deux tiroirs ب rail télescopique خوتنا بهذا ال motif، deux tiroirs بهذا ال motif و rail télescopique، خدمة ما شاء الله. الان ننتقلوا la coiffeuse خوتنا. la coiffeuse راهي جاية style L. la coiffeuse تاع الغرفة تاعنا راهي جاية style L، قاعدة زجاجيه ب noir، خدمة ما شاء الله. فيها quatre tiroirs خوتنا، حاجة الله يبارك، يعني l'encadrement تاع المرآة كامل راهو en bois hêtre، خدمة ما شاء الله. كذلك مع la coiffeuse عندكم هاد le pouf خوتنا اللي راكم تشوفوا فيه الان، خدمة تاعو بزاف شابه، قاعدة راهي بال capitonné على حساب la couleur تاع le grand dossier ولا le lit تاعكم، راهو كامل en bois hêtre، خدمة ما شاء الله. هذه هي غرفة نوم كابيلا خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. السعر تاعها 21 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولاية. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره هنا في الاطار الاحمر. ما بقى نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.